تقرأ في كتب، والكتب أنتوا تنشروها. حطوا في بالهم إنه إيش هو المهدي، وأنا ما أنام، ما يخلوني أنام. قال هذول ما لهم أي تهمة. قال والله لو نمسكوا نذبحوا زي جهيمان. لم تكد هذه الطفلة ترى النور حتى وجدت نفسها سجينة تهمة ربما لن تدرك حجمها قبل 2 أو 3 من الزمان. إنها فصل من مأساة غير مسبوقة، مأساة اسمها أسرة الحودلي. هذه بنتي اللي عمرها 2 شهر كانت. كان عمي الله يرحمه أول ما طلبوني وداوا للخروج شال بنتي طفلة كذا وخرج لأمي، قال هذه أول طفلة نخرج لكم هي، أو حطها عندهم على الباب كذا قدامهم. أنا أخذت أصغر طفلة بنت صغيرة عمرها 2 شهر، ضموها لي وخرجتها، قلت له هذا أول واحد. أسرة الحودلي أسرة يمنية عاشت في مكة المكرمة عقدا من الزمان، لكن من يودون تجميل صورهم لدى نظام حاكم لا يتورع عن الظلم لم يرق لهم كما يبدو أن تستمر هذه الأسرة آمنة العيش في البلد الأمين. يوم ما دخلوا علينا جابوا أخو زوجي للبيت، هم مضروب وهذا، ودخلوا علينا. أيوة دخلوا علينا يعني الرجال والحريم. احنا أول مرة نحسبهم يعني ناس بيختطفونا ولا أي شيء، خفنا وهذا، وبعدين قاموا دخلوا عليهم بدأوا بالتفتيش. على مدى قرون من الزمان ظل الناس ينظرون إلى الشامة كرمز للجمال، لكن أمرا ما قلب الأمور رأسا على عقب، أو هذا ما تحكيه هذه الأسرة التعيسة بشامتها حد الفجيعة. طلبوا عدة مرات كانوا ياخذوه مجموعة من المفتشات والمفتشين ويفتشوا جسمه كامل حتى يرفعوا سرواله إلى هنا، يقول ما عنده شامة، ما عنده كانوا يقولوا ما عنده بقع، ما عنده. أنا مستغربة أقول إيش يعني مرض إيش؟ يقول لا زي أبو شامة ما أدري إيش يقولوا لها. قلت والله ما أدري، عنده بقع كذا، وفتشوا في ظهره. كان كل شوية يجيبوا لنا هو، ياخذوني أنا وهو يروحوا يفتشوا. على بعد 10 الأمتار من بيت الله الحرام أنت في البلد الأمين، لكن الأمور قد لا تبدو جيدة مع وجود نفر يبحثون عن ضحية تقربهم إلى المال زلفى أو إلى الرتبة التالية خطوتين. لا، كنا في جبل رئ بقش قريب من الحرم، وهجموا علينا جالسين ما فينا أي شيء، ولا ولدي هذا الذي مطلوب مطارد ما أدري إيش. وبعدين هجموا علينا آخر يوم من ساعتها يوم عرفة، دخلوا علينا البيت، إحنا ما ندري أي سبب ولا أي مشكلة، على طول صياح في البيت، دخلوا علينا بسلاح ودخلوا علينا يعني رجال هاجمين علينا وتفتيش والملابس، ويفتشوا نحن النساء والأطفال وأهم شيء أميرة وأم محمد، أميرة وأم محمد، أميرة وأم محمد مركزين علينا. أن يكون اسمك محمد ولديك شامة في جسدك لا ناقة لك في وجودها ولا بعير، أسباب قد تجعلك في نظر البعض مصدر تهديد للأمن القومي لبلد ما وربما أكثر. وتحقيقات من ذاك الوقت لما وقت صلاة العيد، وإحنا في التحقيقات وفي
ليش هذا ولدك إيش اسمه محمد، وليش أنت اسمك آمنة، وليش أبو عيالك اسمه عبده، وليش. طيب أنا قلت ترى سموني أهلي، وأبو عيالي سموه أهله، ولدي سموه أبوه، ما سماه أحد. يقول ليش؟ كل هذا الموضوع يعني والقضية هذه اللي ساوت يعني بأنه يعني هم حطوا في بالهم لأنه نسبنا يرجع إلى الأشراف وإلى بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، وفي نفس الوقت أنه على أساس اسم محمد باسم الرسول واسم الوالد باسم أبو الرسول، والقرية حقنا في اليمن يقال لها كرعة، فهم دمجوا هذه الأمور كلها وقاموا حتى في الشامة اللي في كتفه واللي في فخذه هذا، فقاموا دمجوها كلها وهم حطوا في بالهم إنه إيش هو المهدي. محمد عبد الله الحودلي يعمل هذا الرجل في مجال التسويق، ولم يسبق له أن قاد تمردا أو شارك في عمل غير قانوني، لكن طهارة السجل الجنائي شيء، وما يريده أصحاب النفوذ كما يبدو شيء آخر. لا كان محلات عطور كان يشتغل فيها وتمور، عطور وتمور. في خمسينيات القرن الماضي غادر فتى يتيم بلدته الواقعة في ريف تهامة مع إخوته متجها إلى مكة المكرمة، فاستقر بهم المقام هناك كغيرهم من الناس الذين قدموا إليها من مناطق مختلفة، فتزوج وأنجب وعاش كما يعيش الناس. وكان ثالث أبنائه طفل اسمه محمد، تيمنا بالرسول الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم في أرض الوحي والشعائر المقدسة. سافرت عمري 6 سنة من اليمن، وعشت في السعودية، وتزوجت في السعودية وخلفت أولادي. عمره ما صلحنا أي مشكلة ولا أي شيء، يعني لا من حكومة ولا من أحد، ولا كنا أول في جدة وبعد كذا انتقلنا يعني عمرنا كله في مكة. لم يكن ثمة إثم ولا اعتراض على اسم الطفل محمد أو اسم أبيه عبد الله على مدى عقود ماضية، لكن ما كان عاديا فيما مضى لم يعد اليوم كذلك. كنت طالب أقول لهم عيال ولدي أبغى أشوفهم، أبوهم ما هو فيه، يقول أبدا. طيب أنا جدتهم، هذا جدهم رجال كبير دائما مسكين يغمى له عنده السكر والضغط، وهو عندنا عيب الحرمة تستجين نهائيا. إحنا فجأة لمن خلاص أبو عيالي صار زي الانهيار عنده. أن تنتسب بهذا الشكل أو ذاك إلى قرية تدعى كرعة ويكون اسمك محمد واسم أبيك عبد الله، فهذا يكفي في نظر هؤلاء لتكون أنت من يدفع الثمن في سبيل تفكيك فرصة من نوع ما يستفيد بها آخرون. وإيش القرية اللي فيها؟ فقلت لما هو أصلا يرجع من عزلة الحوادث في اليمن، وفي قرية عندهم في نفس بلادهم اليوم يعيشوا فيها اسمها قرعة. قال لي وليش إلا سكن هو هناك؟ قلت له ما سكن، أجداده ساكنين كانوا هناك، أما هو حياته كله في مكة. هو أصلا في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم إنه يخرج المهدي من قرية اسمها كرعة. مع ظهور التباين في المواقف السياسية وفوبيا المساس بقداسات الحاكم الأبدي، إلى جانب توفر عوامل تغذية التصنيفات القائمة على أمراض الطائفية بين البعدين السني والشيعي، أو بين رموز التوجهين السعودي والإيراني، وجد بعض الانتهازيون في جهاز الأمن السعودي فرصة اللعب على المتغير الجديد، فبدأوا التفتيش في الأوراق القديمة. أيوة إحنا خارجين، كان صلاح أخويا وعلي وأبويا الله يرحمه كم كلبشين وبالسلاسل في رجولهم، يعني شكل مرة مخزي والله قدام أطفالنا ومساكين، يعني حالهم مرة يرثى لها حالتهم. الوالد مسكين يعني شايب لو تشوفوه يعني مرة ما يستاهل هذاك. وكان نيجي نزوره أيام الزيارة ومغطين على عيونهم يمشوا بدون ما يشوفوا. وكان الوالد لما نجيهم بالزيارة نجي والكلبشات كان ينوموه في المستشفى وهو مكلبش بالسلاسل إلى ما تغرس الحديد يغرس في جلده. نجي والجراحات في رجوله وأيادي يقول هذا عشان كنت متنوم، وكان الكلبشات سبب لي الجراحات.
لقد حانت الفرصة كما يبدو من وجهة نظرهم، وعليهم العمل على أن لا تفوت مكاسبهم مهما كان الثمن الذي سيدفعه أبرياء، ومهما تشوه وجه البلد في عيون الآخرين، أو هذا ما سارت عليه الأمور. سجن الترحيل دخلونا هناك، استقبلنا القنصل اليمني جاء يستقبلنا وهذا. طيب قام يقول أنا أبغى المتهم هذا، قال له واحد، قال هذولا ما لهم أي تهمة، ما عندهم أي تهمة، أخوهم في اليمن موجود، كله بسبب قال إيش، قام يقول لك إنه إيش هذولا إحنا خايفين إنه هذا هو المهدي. جاء قال لي انت ما انت راضي تعترف. قلت على ايش اعترف؟ قال انت ما انت راضي تعترف. طوالي مباشرة مسك الكلبشة اللي في يدي ولصقها في القيد اللي في رجلي وخلاني ناكس كذا، وقام يمشيني في طاود طويل كذا يمشيني، وعنده عصاية جالس يخبطني بها. بعدين قلت يا اخي ايش اللي انا سويته عشان تسوي لي كذا؟ في الاخير جاء انا جيت ابى اسحب يدي من الكلبشة لانه اتعورت وانا ماشي طول الطاود هذا، في الأخير كان واحد يقول له انتبه بيفك يده. إيش الجريمة اللي سويتها عندك عشان تجازينا؟ تقول لي أوقف من 8 صباحا ل 12 في الليل، جناح كامل، بس كلهم لما يجوا يقابلوك ما يقابلك بوجهه، يقابلك مقنع لابس قفازات كله. المهم جاء دخلت عنده، وجاء الصباح فك قمت وقفت. أنا أخذت نفسي قلت بدل ما أنا جالس في زنزانة واقف في جهة واحدة، لا أجلس أدور. تقريبا جلست ساعة كذا. بعدين جانا واحد ثاني منهم قال لي أقول لك ما تتحرك من الزنزانة وجهك للنور. النور لمبتين طويلة، إن قلت لك 1.5 متر، اللمبة الواحدة 1.5 متر، اللمبة الثانية 1.5 متر، يعني 3 متر، وكل لمبة فيها 3 لمبات، وخلف اللمبة قزاز يعني مراية، يعني ما في النور ما يرجع وراء، يعكس، كله يعكس عليك. قال لي توقف وجهك للنور بس ما تتحرك من مكانك. أكمل الأمنيون ترتيبات الصورة ورسموا ملامح التهمة بعناية، أما الأدلة فلرجال الأمن السعودي كما يبدو طريقتهم في تحضيرها من العدم. فهم أخذوني من اليد اللي توجعني، وكان فعلا يحرمني منهم في الزنزانة لوحدي. بعد كذا يعني كان مرة كذا اللي يسألني مين أصحاب زوجك، أقول له ما أدري إيش أقول لك، أكذب عليك؟ تقول لي يا بالك تكذبي. قلت له طيب إيش أستخدم معاكم؟ أقول لك الصدق تقول لي لا. قام جاب حرمة كبيرة كذا ضخمة ومعاه وهو 2 محققين، وقاعدة تلطش فيا. أنا تفاجأت، انضرب ما صدقت كذا زي اللي طاش عقلي، أشوفه بس تلطش فيا لكن ما أدري كم وكيف ما أدري. هو يضحك هو وصاحبه ويقول لي بالله حرمة في هذا السن تنضربي؟ وعشان إيش؟ عشان زوجك اللي يدعي إنه مهدي؟ قلت له أنا ما سمعت، اللي أعرف إنه زوجي يقرأ في كتب، والكتب أنتوا تنشروها. قال لي ليه ما تطلبي منه الطلاق؟ كانت تجيني مفتشات قالوا اطلبي من زوجك الطلاق، ليش يهينك دي الإهانة؟ قلت ما أطلب، أنا معاي منه عيال، كيف أطلب الطلاق؟ قالوا عادك تبغيه؟ قلت ايوه ابغاه.